انا مش متفائل على هيدي القعدة، مش متفائل، مش متفائل. انا بعدني عم بقول. طبعا هون كانت النية عبارة عن كباية عصير، بس المخلوقة قالت بدي شلن عادي. يا حج يا حج عمل، يا حج عمل البيت تشيل البيت كله. okay نحن هون صاحبنا دون خوان مش مبسوط بالقعدة تاعتي، يعني هو الا ما صمم انه يقوم يظبط قعدته، بس يا ريتك ما شغلت مخك. ما كنت قاعد هونيك اشرف لك الحفيد الثاني من عائلة بروسلي. الله الله، بطل بطل والله بطل، بسم الله عليك بطل، الله يحميك. يا ريتك ما شغلت مخك، مثل فيه فالح. شامم ريحة غباء. هيدي قعدة الكرسي أنا بعرفها قعدة المكاتب. شامم ريحة غباء، يا ريت ما يتطور التفكير أكثر من هيك. بعدني عم بقول يا ريت يتطور التفكير أكثر من هيك. والله العم مبسوط، عم يتغدى مع عائلته، رز، بطاطا، بطاطا، دجاج، الدجاج، الدجاج راح على ما شاء الله، انت مش حاسس اصلا انه في هيك شيء راح منك. اغزل العين ما شاء الله، برع فيها. عم بياكل الاندومي، يا ريتك ما شغلت مخك. This is the bloopers and the deleted scenes that we never get to see in horror movies. هلا قلبي، بسم الله الرحمن الرحيم. انت حتى بالتسويق فاشل. والآن سيداتي سادتي، الحفيد الصاعد البطل رونالدو المصغر، رونالدو. بس هذا طبعا رونالدو على شباب. This has to be the most adorable مش رونالدو thing I have football. seen all year. Those الله عليك، والله انت هيك شغلك امي cute، قاعدة عم تعلم بنتها على الضفادع وما الضفادع يا ريتك ما علمتيها. اعمليها شرب افضل. ايوه ادب، ادب يا بنت، ادب، ادب، الله عليك، ادب، ادب يا بنت الكلب، ادب. لا لا لا، ما بتشيل هالاوزان، ما بتشيل، اسمع مني، ما بتشيل هالاوزان، انا عم بنصحك ما بتشيل هالاوزان. ما خلاص، المفروض مرتين تروح تلعب بقسم الدبابات. الاعلان الجديد لشركة بيكسر. هي المفروض شركة ما بدها اعلان. انا لو طالب اعلان على الاكسبريس كان اشرف من هيك. الله، صيد سمك وعطلة وبحر، والله الواحد لازم يروق راسه. لا لا، اذكى اخواتك. طول عمري انا بسأل ليش السيارة بتطول عند الميكانيكي، عن جد هذه مشكلة جدا عويصة. والله صلاة النبي احسن. لا جد صدق اللي قال ربنا يحميك من الميكانيكي.